السلام عليكم. ازيكم يا شباب طلبة الصف الأول الثانوي؟ النهاردة إن شاء الله نكمل مع بعض ليبيدز. زي ما احنا متعودين كده إن قبل أي lesson المفروض بنعرف learning outcomes بتاعتنا وبنعرف الفوكابلري اللي احنا هنشتغل عليها. فبالنسبة learning outcomes طبعا المفروض عندنا كام بوينت كده المفروض ان احنا نخرج بيهم من الليسون في الآخر، بس من الأول نبقى منتبهين ان هي دي الحاجات اللي احنا عايزين نتعلمها. البوينت الأولانية explain what a lipid is and its function in the body. ايه هي الليبيدز دي؟ ايه هي الدهون؟ وظيفتها ايه في الجسم بالظبط؟ البوينت التانية describe the molecular structure of lipids. البوينت التالتة identify the different categories of lipids and their functions. بعد كده explain what fat is and how it's categorized into different types. categorization أو classification بتاع الليبيدز هيتم ازاي بشكل عام. وبعدين explain why lipids are hydrophobic اللي هي مش بتحب المية. البوينت اللي بعد كده demonstrate that some substances are more hydrophobic than others. ليه بعض الحاجات تبقى hydrophobic أكتر من الحاجات التانية. describe the molecular structure of different types of lipids. عندي الفوكابلري المهمة بالنسبة لي lipids, triglycerides, glycerol, fatty acid, phospholipid, steroid, wax, non-polar, hydrophobic, unsaturated وsaturated. طبعا كل التيرمز دي احنا هنقابلها في خلال الليست، ما تقلقوش ان شاء الله هنبقى فاهمينها وهتبقى مستوعبينها ونتعود عليها. بالنسبه للليبيدز احنا عايزين نعرف الديفينيشن بتاعها. بيقول لي lipids are biological molecules consisting of carbon, hydrogen, oxygen. واحنا اتفقنا يا جماعه ان احنا عندنا مثلث مهم جدا. المثلث ده بنعتمد عليه في ان احنا نقدر نصنف الحاجات الاورجانيك من الان اورجانيك. بالنسبه للموليكولار ستراكشر they have two main parts. في جزئين مهمين جدا جدا في الليبيد ما بينفصلوش عن بعض. الجليسرول وده عبارة عن small 3 carbon molecules زي ما احنا شايفين كده، والجزئية التانية من الليبيدز اللي هي الفاتي أسيدز. عندي 3 different fatty acids عبارة عن long chains من الكربون والهيدروجين attached to each other. فالجزئية الأولانية اللي هي الجليسرول البلوك الأولاني ومتصل بيه 3 different fatty acids. ايه البروبرتيز بتاعت الليبيدز بقى؟ ايه الخواص بتاعتها؟ lipids are non-polar. This means that they have an evenly distributed electrical charge. تمام؟ الشحنات الكهربائية على الموليكيول بتاع الليبيدز بتبقى متوزعة بالتساوي، ما بتبقاش مشحونة غير مشحونة. non-polar يعني غير مشحونة. الصفة دي هل بتأثر على السولوبيليتي بتاعة الليبيدز؟ طبعا ده بيخليها insoluble in water. هي مش حابة المية لأن المية مالها polar، المية عندها charges والليبيدز ما عندهاش، فمش هيحصل أي attraction ما بين any different charges. Water because water is polar. However lipids are soluble in non-polar organic. بتدوب في الحاجات non-polar زي إيه؟ اللي هي ليها كربون بيز، ليها باك بون من الكربون زيها زي الليبيدز بالظبط، بنسميها كربون بيز solvents زي البنزين وزي الكربون تتراكلورايد. صفة تانية كمان أو property تانية although lipids can provide energy they are not an immediate source of it like carbohydrates. احنا اتفقنا احنا بناخد اللي بيدوخ أو بيهبط بياخد معلقة سكر فبتعمل ايه؟ بتفوقه بسرعة. ليه؟ لأنه حصل على الانرجي بسرعة. عكس الليبيدز ما ينفعش نقول والله خد معلقه زيت زيتون ولا معلقه زبده وهتقوم وهتبقى زي الفل فورا. لا طبعا، هي فعلا مصدر غني جدا بالطاقه، انما الطاقه المتخزنه فيها بتاخد وقت طويل to be released. طيب احنا عندنا عارفين كتاب المدرسه مقسم لنا الليبيدز دي ان هي 3 types تمام، انما بنك المعرفه بيقول لي ان هم 4 types. ليه بقى؟ لأن بنك المعرفة فصل الترايجليسرايدز، حط الفاتس والأويلز الدهون الصلبة والزيوت السائلة في كاتيجوري لوحده سماه ترايجليسرايدز، وجي عند الواكسز وفصلها قال دي مش ترايجليسرايدز، دي حاجة تانية وهنعرف ليه من الاستراكشر بتاعها واتفصلت كده. الاتنين دول احنا في كتاب المدرسة بنقول عليهم simple lipids. في بنك المعرفة وفي الكتب وفي المراجع بتاعة البيولوجي هم فاصلين الترايجليسرايدز الفاتس والاويلز عن الواكسز وحاطين كل واحد فيهم في كاتيجوري لوحده. طيب ادي اول نوعين. تالت نوع الفوسفوليبيدز، وهنعرف بالتفصيل الفوسفوليبيدز دي عبارة عن ايه. دي كومبلكس ليبيدز، هنعرف التركيب بتاعها ايه وليه سميناها كومبلكس ليبيدز.
اخر حاجه معانا ستيرويدز، ودي ديريفاتيف ليبيدز. ديريفاتيف يعني مشتقه من ايه وبتيجي ازاي، برضه هنتعرف عليها بالتفصيل. بعد كده معانا classification of lipids according to their chemical structure. خلاص احنا حاطيناهم في categories زي ما اتفقنا ان السيمبل دوت في منه triglycerides اللي هي الاويلز والفاتس، وفي منه الواكسز، وفي الكومبلكس اللي هي الفوسفوليبيدز، والديريفاتيف ليبيدز اللي هي من ضمنها الكوليسترول والستيرويدز. والكوليسترول طبعا لفظ مش جديد، معظم اهالينا وجدودنا عندهم كوليسترول عالي، على طول يروحوا يعملوا تحاليل يقول لك اصل الكوليسترول عالي. بالنسبه للسيمبل ليبيدز formed by reaction of fatty acids with alcohols. السيمبل ليبيدز عباره عن ايه؟ عباره عن رياكشن ما بين الفاتي اسيدز والالكحول. طب الالكحول ده اللي هو ايه؟ اللي هو الجليسرول. الجليسرول ده اصلا تراي هيدريك الكحول. الجليسرول ده عباره عن كحول ثلاثي مجموعه الهيدروكسيل. They are divided according to the saturation degree of the fatty acids and the type of alcohol. يبقى السيمبل ليبيدز اساسا هي عباره عن فاتي اسيدز with alcohol، وبنقسمه بناء على الساتوريشن بتاع الفاتي اسيدز وبتاع نوع الكحول اللي داخل فيها. يبقى احنا هنا فصلنا الواكسز ليه؟ لان هنعرف كمان شويه ان الواكسز دي فيها كحول احادي الهيدروكسيل ال OH، مجموعه ال OH واحده، هنا 3 مجموعات من ال OH. طيب اول حاجه ترايجليسرايدز اللي هي الفاتس زي الزبده والسمنه والدهنه بتاعه الحيوانات، والاويلز اللي هي كل الزيوت النباتيه المعروفه. ترايجليسرايدز عباره عن concentrated source of energy. They provide more than twice as many calories per gram than carbs or proteins do. يبقى الترايجليسرايدز دي مهمه لان بتديلنا الفاتس دي بتديلنا ضعف الطاقه اللي ممكن ناخدها من جرام واحد من الكربوهيدرات او البروتين. طيب ايه كمان؟ بتتكون من ايه؟ 3 fatty acids saturated او unsaturated. وهنعرف يعني ايه saturated و unsaturated من الشكل اللي انتوا من الصوره اللي انتوا شايفينها دي. انا عندي هنا saturated زي ما انتوا شايفين كده كل الكربون اتومز attached من الاربع اماكن بتاعه الفالنسي بتاعتها، مش الكربون دوت تترافالنت، كل الكترون عندها عامل كوفالنت بوند مع يا اما كربون يا اما هيدروجين، يبقى كل الذرات ما هياش فاضيه. يبقى ايه ساتوريتد؟ تبقى ايه؟ شبعانه، مش عايزه حاجه من حد، تمام؟ فولي هيدروجينيتد. طيب الانساتوريتد بقى بصوا معايا السلسله بتاعتها، هتلاقوا دول كلهم تمام تمام تمام، كلهم ما عندهمش اماكن يعملوا اي كوبريشن مع اي اتوم تانية الا الاثنين دول. مالهم بقى؟ عندهم دبل بوند، دبل كوفالنت بوند. اذا واحده فيهم ممكن تتكسر والكربونه دي تمسك في هيدروجينه والكربونه دي تمسك في هيدروجينه، يعني يدخل لها H2 مع البوند اللي كسرت. طبعا دي بنسميها unsaturated، مش شبعانه، مش مشبعه، محتاجه كمان ذرات هيدروجين معاها علشان خاطر توصل لحاله التشبع الكامل. يبقى احنا قلنا triglycerides composed of 3 fatty acids، يا اما saturated زي ما احنا شايفين يا اما unsaturated. خلاص الunsaturated دي اللي هي الدهون السائله، تتحول لدهون صلبه امتى؟ لما يدخلوها بقى في مرحله الهدرجه. الزيوت المهدرجه اسمها السمن الصناعي. الزيوت المهدرجه يدخلوها في درجات حراره عاليه مع محفزات كيميائيه، يروحوا كاسرين الرابطه اللي ما بين الدبل بوند اللي ما بين الكربون والكربون وعاملين لها هيدروجينيشن، فبتبقى مالها؟ بتبقى بالمنظر دوت، اتشبعت واتقفلت من كل حته وتبتدي تتصلب وتعمل الايه؟ السمنه الصناعي اللي ماليه الاسواق وماليه العين. bounded to glycerol molecule. طب هنا الجليسرول ده ثابت معايا، ده trihydric alcohol. يبقى structure of each fatty acid molecule includes long chain of carbon atoms and hydrogen atoms. بالنسبه للواكسز they're strongly hydrophobic، حتى الصلابه بتاعتهم اقوى بكتير من السمنه والزبده اللي هي الفاتس الصلبه. تمام؟ hydrophobic nature allows waxes to function as water repellent on the leaves of some plants, on feathers, and on the cuticle of certain insects. يبقى إذا الواكس ده ممكن نلاقيه فين؟ نلاقيه طبقة عازلة للمية على السطح بتاع النباتات، وخصوصا النباتات الصحراوية اللي محتاجة تحتفظ بالمية أطول وقت ممكن. بنلاقيه على ريش الطيور، بنلاقيه على الكيوتيكل اللي هو المادة اللي بتغطي الحشرات وبعض الحشرات من بره. تمام؟ طيب المقارنة بقى دي جميلة جدا ما بين الليبيدز وبعضها والويز اوف فورميشن والاكزامبلز بتاعتها، ودي تيبيكالي من كتاب المدرسة.
هنا الفاتس عبارة عن solid at room temperature، ده الفيزيكال بروبرتي بتاعتها انها solid at room temperature. الاويلز liquid at room temperature، والواكسز solid at room temperature. هنا السوليديتي بتبقى ايه؟ soft. هنا لو قارنا ما بين الفاتس وما بين الواكسز، طبعا الاويلز طبعا liquid، الواكسز بتبقى very solid. طب تعالوا للفاتس كده، الويز اوف فورميشن بتاعتها بتبقى عامله ازاي؟ بتبقى ساتيوريتد فاتي اسيد زي ما قلت لكم من شويه، بلس جليسرول اللي هو تراي هيدريك الكحول. بالنسبه للاويلز unsaturated fatty acids بلس جليسرول. طبعا احنا عرفنا يعني ايه unsaturated. الواكسز بقى عباره عن ايه؟ high molecular weight fatty acids. يعني ايه high molecular weight fatty acids؟ يعني very long chains plus monohydric alcohol. الاكزامبلز بتاعت الفاتس stored under the skin of some animals as a thermal insulator. ده نوع من انواع الادابتيشن تو كولد ويذر يا جماعه، وهنلاقيه عند البولار بير مثلا فور اكزامبل طبقه الدهون عاليه جدا. طب بالنسبه للاويلز نلاقيها في الاكزامبلز بتاعتها cover the feather of water birds to prevent water penetration into their body, covers the desert plants leaves to keep water inside the tissue and reduce its loss during transpiration. طبعا النباتات الصحراويه عايشه في بيئه قاسيه جدا، محتاجه لكل نقطه ميه، فسبحان الله بتتغطى بطبقه من الواكس على السطح بتاعها علشان تحافظ على كميه الميه اللي عندها ما تفقدهاش. بالنسبه للكومبلكس ليبيدز عندنا نوع الفوسفوليبيد، وده بيتكون من الكربون، الهيدروجين، الأكسجين، الفوسفات والنيتروجين. وده طبعا similar لإيه؟ الترايجليسرايدز، يعني زي الفاتس والأويلز كده بالظبط، بس الفرق ما بينهم إن إحنا عندنا الفوسفات جروب دي نيتروجين containing compounds زي الكولين. دول بيجوا مكان الفاتي أسيد التالت ويعملوا استبدال معاه، يعني مفيش فاتي أسيد في البوزيشن نمبر 3 بيبقى مكانه فوسفات جروب بالإضافة للكولين، وده بيمثل السيل ممبرين بيزك ستراكشرال يونت، وحدة البناء الأساسية للسيل ممبرين. طبعا احنا متفقين ان السيل ممبرين ده مهم، بيعمل باوندنج في الخلايا الحيوانية والخلايا النباتية كمان، بالإضافة لوجودها حوالين النيرفز بتاعتنا بتغلف بعض الأعصاب في جسم الإنسان. الفوسفوليبيدز كمان موجودة في الأكل. طب في الأكل بتعمل إيه؟ عبارة عن emulsifiers، يعني مواد مستحلبة طبيعية علشان تحافظ لنا على الأكل، بيستخدموها كفود additives، بتسهل جدا عملية الميكشر أو الميكسينج ما بين الفاتس والووتر. موجودة في الجسم، بتسهل جدا إن الفاتس تبقى موجودة suspended في الدم أو في الفلويدز زي البلاد مثلا، عشان خاطر ما يحصلهاش التصاق بالأوردة الدموية والأوعية الدموية المختلفة، فطبعا تؤدي لحدوث الجلطات، أو عدم وجودها بيؤدي لحدوث الجلطات. بتسهل جدا حركة خلال السيل ممبرين. بالنسبة للوتري كومبارتمنت، طبعا احنا في الاوتسايد بتاع الخلية والانسايد بتاع الخلية كله ووتري كومبارتمنت او هيدروفيليك ميديوم، انما الحركة دي هي اللي بيسهلها مين؟ بيسهل حركة الليبيدز من التو ميديوم او ووتري كومبارتمنت تو انذر السيل ممبرين. يبقى ازاي enable lipids to move across cell membranes from one watery compartment to another؟ يعني زي ما احنا متفقين ان دي lipids ودي hydrophobic، وبالتالي الليبيدز اللي هتعدي من خلالها او بمساعدتها برضو hydrophobic. اخيرا الفوسفوليبيدز موجودة طبعا في اكلات كتيرة زي صفار البيض وزي الكبدة وزي جنين القمح وطبعا السوداني. derivative lipids تالت نوع من انواع الليبيدز. Derivative lipids derived from both simple and complex lipids by hydrolysis. reaction دوت hydrolysis يعني adding water. بيحصل hydrolysis للسمبل والcomplex lipids، بيطلع ما بينهم منهم نوع مشتق اللي هو derivative lipids، والأمثلة اللي عليها الكوليسترول والستيرويدز. الستيرويدز طبعا دي هي البيز of many human hormones lipid soluble vitamins. steroids ما بتحتويش على fatty acids، هي عبارة they have fat-like properties. الستيرويدز دي البيز بتاع الهرمونز أو الهيومن sex hormones، زي ما احنا شايفين كده هي low solubility in water، بتدوب بنسبة بسيطة جدا في الووتر، transported by proteins، بتتنقل بواسطة البروتينات، وكان pass through membranes، تعدي من السيل ممبرين بسهولة جدا. هما they are characterized by molecular structure of 17 carbon atoms، يبقى عدد ذرات الكربون اللي موجودة في الجزيء. احنا هنا عندنا التستوستيرون والاستراديول والكورتيزول
والالدوستيرون طبعا دي كلها هرمونز هنسمعها تاني في السنة تالتة ان شاء الله لما ندرس مع بعض بيولوجي. دي هرمونز مهمة جدا في الريجوليشنز بتاعت وظائف الجسم، فطبعا ضروري ان هي تكون بتدخل الخلية بمنتهى السهولة عشان تقدر تقوم بوظيفتها. موليكيول الاستيرويد هرمون بيتكون من at least 17 كربون اتومز، وهم مرصوصين كده او مترتبين في 4 rings زي ما احنا شايفين. مهما اختلف اسم الهرمون بنلاقي دايما 4 basic او main rings. steroids are important in biology. طب وايه تاني؟ والchemistry and medicine، لان طبعا الناس اللي بيبقى عندها نقص في الهرمونات او زيادة بنلاقيها بتاخد مكملات، بتاخد ادوية بتعالج لها الحاجات دي. في اقراص، يعني الكيمستري داخله في الموضوع. طيب السكس هرمونز والادرينال كورتيكال هرمونز and bile acids of vertebrates as well as the molting hormones of insects and steroid molecules. الحاجات دي يا جماعة عبارة عن ايه؟ ستيرويدز امثلتها طبعا الهرمونات الخاصة بالتطور الجنسي في الانسان، الادرينال كورتيكال هرمونز اللي هي الحاجات الغدة الفوق الكظرية والهرمونات بتاعتها، البايل اسيدز الاحماض او العصارة الصفراوية بتاعة الفرتبريتس الفقريات، بالاضافة لهرمونات الانسلاخ في بعض الحشرات، هم عبارة عن steroid molecules. Many anti-inflammatory agents are made of synthetic steroids, that is steroid substance produced in a laboratory. يعني ايه synthetic؟ يعني حاجات بتصنع في المعمل. والانتي انفلاماتوري دي الحاجات اللي هي المضادة للالتهاب. احيانا لما الناس عندها التهابات تاخد ستيرويدز علشان تقلل الالتهابات شوية. معانا هنا فيديو بيشرح لنا طبعا هو من على بنك المعرفة، هيبين لنا التركيب بتاع الليبيدز ويشرح لنا أهميتها ويورينا الاستيرويدز شكلها عامل ازاي. They store energy in our bodies and insulate us from the cold. Some lipids help in transmitting nerve impulses. Lipids are even found in the cell membranes of all living things. Lipids are divided into 3 major classes: triglycerides, phospholipids, and steroids. Triglycerides are what most people think of when they hear the word lipid. A triglyceride molecule is made up of 2 parts: a glycerol backbone and 3 fatty acids. Glycerol is a small molecule with 3 hydroxyl groups. A fatty acid is made up of a long hydrocarbon chain and a carboxyl group. When the 3 hydroxyl groups react with the carboxyl groups, the fatty acids and the glycerol come together to form a triglyceride. Triglycerides are commonly called fats. They are found in many foods, such as butter, oils, nuts, and meats. The main function of triglycerides in your body is energy storage. Triglycerides from food are stored in fat cells until it is necessary for your body to break them down for energy. Phospholipids are complex molecules composed of a phosphate head and 2 fatty acid tails. Phospholipids are essential to living organisms because they are a major component in all cell membranes. They can also be found in foods such as eggs, soy, milk, and some vegetable oils. Steroids make up a highly diverse group of molecules. Though they may differ in structure, all steroids are made up of 4 carbon rings. 3 of the rings have 6 carbons, while 1 ring has just 5 carbons. Steroids have many functions within the body. They form the foundation for many hormones, such as testosterone, estrogen, and cortisol, as well as other compounds, such as cholesterol and vitamin D. نيجي للimportance بتاعت الليبيدز. احنا عندنا 5 main importance زي ما احنا شايفين كده. number 1 obtaining energy، الحصول على الطاقة، وهي مش طاقة سريعة، هي طاقة بطيئة وبتيجي في السكند ليفل بعد الطاقة اللي بتخرج من الكربوهيدرات زي ما شفنا في الفيديو كده ان هي بتيجي منين؟ من الترايجليسرايدز. تاني حاجة building cells، الممبرينز كلها بتاعة الليفينج اورجانيزم بتبقى مبنية من الفوسفوليبيدز اللي هو النوع التاني او الكومبلكس ليبيدز. تالت حاجة work as thermal insulator، زي مين؟ احنا اتفقنا زي الفاتس
work as protective cover زي الأويلز وزي الواكسز. work as hormones زي derivative lipids اللي هي الستيرويدز. اكشف عنهم ازاي؟ بيتم الكشف عنهم باستخدام صبغة سودان 4 reagent أو الكاشف اللي اسمه سودان 4. سودان 4 is used for detecting fats in different foods. طيب نيجي للسؤال دلوقتي. How can you detect lipids in food sample؟ لو أنا عندي عينة أكل أقدر أعرف إذا كان فيها كمية دهون ولا لأ، إزاي؟ تاني حاجة how can you detect lipids in urine and blood sample؟ هل الطريقة هنا هتبقى هي نفس الطريقة هنا؟ طبعا في طرق كتير عملية عشان نقدر نكشف بيها عن وجود الليبيدز أو الفاتس في السامبلز المختلفة. الفيديو هنا هيوضح لنا تكنيك من ضمن التكنيكس المستخدمة علشان نقدر نعمل detection للليبيدز in some food samples. Vegetable oil is 100% fat. A simple test is to rub a sample onto a piece of paper and then allow the paper to dry. Hold it in front of a light and a translucent mark indicates the presence of fat. To find out if any of these foods contain fat, first grind the solid food samples in distilled water. A small amount of the liquid from each sample is then smeared onto a filter paper and left to dry. They all look translucent to start with because they're wet, so it's important to leave them to dry for a few minutes. Here are the results. Only the nuts contain fat. طبعا ده السودان 4 agent ودي عينة ميلك. زي ما احنا شايفين كده في oil droplets، دي طبعا تمت في المعمل بالفعل. هنلاقي كل الليبيدز موجودة وواضحة جدا مع وجود الرياجنت طبعا، ومنفصل تماما عن الميلك، على الرغم ان حصل شيكنج جامد جدا للتيوب دي، بس في الاخر انفصلت الطبقة اللي فيها الليبيدز مع الدروبلتس مع الرياجنت فوق السامبل اللي احنا بنعمل ديتكشن لوجود الليبيدز فيه. الفيديو ده هيوضح لنا التجربة بتاعة ديتكشن عن طريق استخدام سودان 4. هنا ده vegetable oil عادي جدا، زيت نباتي distilled water مية مقطرة مع الرياجنت بتاعنا اللي هو سودان 4. وطبعا هيجيب التري دوت فيه ويلز صغننة، هيبتدي يعمل دروبس من الفيجيتابل اويل، ولازم يبقى فيه كنترول عشان خاطر نقارن بيه. هنا ديستل ووتر هي هتبقى الكنترول، احنا عارفين كويس قوي النتيجة بتاعتها هتبقى ايه. هيحط فيو دروبس من الرياجنت اللي هو السودان 4 على الاويل وعلى الووتر، وهيبتدي يلاحظ هل في فرق ولا مفيش. طبعا زي ما احنا شايفين كده السودان 4 اندمج تماما مع الووتر. هنا في دروبلتس متكونة زي ما احنا شايفين كده في العينة بتاعة الزيت، وده طبعا الفرق. علشان كده بنستخدم الكنترول عشان يوضح لنا الفرق في النتيجة بيبقى عامل ازاي. دلوقتي ان شاء الله هندخل على بنك المعرفة علشان خاطر نشوف الليسن بتاعنا، الستراكشر بتاع الليبيدز. والليبيدز انا مستنية اشوف ايه، اشوف هنا curriculum topic لان هو ده بيبقى الاساس عندي. لو مفيش curriculum topic طبعا ده بيبقى حاجات اكسترا، بيبقى فيه فيديو، بيبقى فيه كويز برضو هندخل وهنشوفه مع بعض. ده الليسن بتاعنا من على بنك المعرفة. طبعا احنا هنلاقي هنا الاسم، هنا ليبيدز من غير الكوريكولم توبيك، ولا هنا ببلشر زي ما احنا شايفين اللوجو بتاعه. هنلاقي موضوع تاني عن الليبيدز اهو، طبعا ببلشر مختلف. وتالت موضوع the structure and function of lipids، ببلشر مختلف تماما. بس 3 publishers عندنا بينزلوا لنا التوبيك ب3 اشكال مختلفة. انا هبتدي بالكوريكولم توبيك هنا زي ما احنا شايفين كده. فتح لي الصفحة هنا الليسن بلان، ده ما يخصناش قوي الا اذا كنا عايزين نعرف يعني احنا نمشي في البلاي ليست ازاي. عندنا كلاس روم ليسن، وعندنا هوم ورك اكتيفيتيز، وعندنا ريفيجن اكتيفيتيز. مجرد ما دوست على لانش طبعا هيفتحوا لي في صفحة جديدة وابتدي اشتغل
مع البلاي ليست. هنا دي كل الصور والفيديو اللي موجود مع الشرح، اقدر اعمله داونلود من السهم هنا زي ما احنا شايفين. هنرجع تاني للكلاس روم ليسن، اعمل كده ادوس على لانش. زي ما احنا شايفين كاتب التايتل هنا ده كلاس روم ليسن، دي اول شريحة من 13، واقدر اغير اللغة في اي وقت علشان لو في اي صعوبة للفهم. الشريحة التانية بيعرض لي learning outcomes، الحاجات المفروض اخرج منها بيها من الليسن عبارة عن ايه. عندي 4 اهداف للدرس دوت، لازم ابقى عارف كويس جدا انا بذاكره ليه وايه المطلوب مني في الاسئلة. وزي ما احنا شايفين هو بيعرض الدرس على هيئة شوية تاسكات وشوية معلومات وفيديو يسبورت للكلام اللي هو بيقوله زي ما احنا شايفين قدامنا كده. وهيديني كويز بيعمل سبوت على الليبيد كويز مثلا. هو كويستشن واحد طالب مني ان انا اميز ما بين الكربوهيدرات والليبيدز. فطبعا ايه اللي عبارة عن immediate source of energy، اكيد الكربوهيدرات. ايه الحاجات السولوبل in water، اكيد الكربوهيدرات. جلوكوز موليكيولز examples للكربوهيدرات. glycerol and fatty acids دي lipids. provide insulation اكيد الليبيدز. و soluble in organic solvents طبعا الليبيدز. انا خلصت، محتاجة اعمل check answers. تمام. طب لو فيها اي غلط هيبقى يجيب لي compare، واقدر اقارن اجاباتي بالاجابات الاجابات الغلط يعني بالاجابات الصح اللي هيديهاني، زي ما شفته في الامتحان التدريبي او التجريبي اللي انتوا عديتوا عليه. خلصت الكويز، بجو ثرو بقى البلاي ليست بتاعتي. الشريحة الستة هنا بيديني فيديو، المفروض ان ده ممكن اقدر اكبره واتفرج عليه واتحكم في الصوت زي ما انا عايزة. Lipids are an essential part of life. They store بعد كده بيكلمني على كل نوع من انواع الليبيدز لوحده، ده الترايجليسرايدز والامثله اللي عليها. الكلام اللي في الفيديو كله موجود مكتوب، نقدر نقراه زي ما اتفقنا باللغتين العربي والانجليزي. ده كويز تاني عبارة عن one question 7 marks، يعني الكويستشن الواحد فيه 7 نقط مختلفة. طبعا ده complete، وهنا الدروب داون ليست زي ما احنا شايفين كده، نقدر نكمل منها أو نختار منها الإجابات. The primary function of lipids is، ايه الوظيفة الأساسية، هل هي fat storage ولا long term energy storage ولا energy distribution. هنختار إجابة غلط، خليها energy distribution. تمام. هختار إجابات عشوائية. The structure of lipid includes ايه مثلا هختار كل الإجابات بالشكل العشوائي ده. طبعا انتوا ما تعملوش كده، نقرأ السؤال كويس جدا ونختار. هعمل check my answers، كلهم طلعوا غلط. طب compare، جاب لي طبعا ايه الإجابات الصحيحة. خلاص. الفاتي أسيد كويز والسمري في الآخر بالإضافة لتاسك جديدة. وعندي هنا الان تاسك، المفروض ان انا بشوف الفين دايجرام ده وابتدي املاه، اعمل كلاسيفيكيشن. دي مايند ماب عشان اعمل سمري لفور different types of lipids من حيث الستراكشر والفانكشن. ولازم احط في دماغي الكاركترستكس بتاعت كل تايب منه. احنا عندنا ماتيريال كتيرة جدا نقدر نشتغل من خلالها. عندي هنا الهوم work activities، طبعا الكفر. عندي 9 شرايح بس، هيعيد عليا learning outcomes، هيعيد عليا الفوكابس، هيرجع لي تاني على الفيديو، وبعدين هيديني الهوم ورك تاسك المفروض مطلوبة مني ان انا اعملها ونتناقش فيها في المدرسة. ايه هو الهيدروفوبيك افكت والdifferent types of lipids، جايبهم لي ال4 وبيبتدي يديني معلومات كتيرة جدا عنهم طبعا، او الحاجات المطلوب مني. وطبعا هيبقى فيه كويز بعد كده على المعلومات دي. فين بقى هنلاقيه؟ في الريفيجن اكتيفيتيز هنلاقيها كلها عبارة عن مجموعة من الكويزز. وزي ما احنا شفنا كده الكويزات الموجودة في بنك المعرفة قريبة جدا من الكويزز اللي موجودة في الامتحان الفاينل. كل دي مجموعة من الأسئلة كويسة جدا ومحترمة. المهم ان احنا نقدر نتعامل معاها. أسئلة صح وغلط، أسئلة متعددة الاختيارات، تشكيلة كبيرة جدا من الأسئلة طبعا. طيب هل هي دي مجموعة الأسئلة بس؟ لا، احنا اتفقنا ان احنا عندنا بابلشر تاني برضو بيوفر لنا فيديو وبعدين كويز. زي ما احنا شايفين بيوفر المعلومة في شكل فيديو
وتكست مكتوب وكويز عليها في الآخر. كملنا الفيديو بالشكل ده. وممكن اختار ان هنا الفيديو يشتغل والكلام الترانسكريبت بتاعه يبقى موجود على الشمال زي ما احنا شفنا من العلامة دي. The outermost layer covering human structure is called skin. Just below the skin, we find adipose tissue. It contains numerous specialized fat cells. Each such adipose cell consists entirely of fat or triglycerides. Triglyceride consists of 3 parallel fatty acid chains combining to one glycerol molecule. Glycerol is a type of alcohol. A fatty acid molecule consists of a chain of carbon atoms combined with hydrogen atom. It also contains a terminal carboxylic acid group. The carbon atoms are arranged in an unbranched chain. Moreover, all the carbon atoms in a fatty acid chain are saturated with hydrogen atoms. Hence, it is a saturated fatty acid. The adipocyte cell is bound by a membrane called the plasma membrane. This trilaminar membrane consists of 2 protein layers and a lipid bilayer. This lipid bilayer consists of amphipathic lipid called phospholipid. The head of this molecule is present on the surface of the lipid bilayer. The head of the phospholipid molecule is hydrophilic, but the tails are oriented towards interior of the lipid bilayer. It consists of 2 fatty acid chains, which are hydrophobic. Hence, they act as a barrier to most water-soluble substances. طبعا زي ما شفنا كده ان ده الفيديو ده الترانسكريبت بتاعه. انا اقدر ادخل على الكويز بناء على الفيديو اللي انا شفته ده من هنا. هلاقي بقى هنا حاجة مختلفة، ان بيحسب لي التايم اللي انا شغالة من خلاله، والكويستشنز موجودة، الاتمبتس قد ايه، السكيب قد ايه، نوت اتمبت قد ايه. عندي 8 اسئلة في الاخر بعمل يا اما سبميت يا اما ريسيت. فهنا بناء على الفيديو طبعا المفروض ان انا بختار الاجابات وفي الاخر براجع اجاباتي من هنا. ده ديزاين ميت. طيب ده بابلشر تاني. انا عايزة بقى مجموعة اسئلة فقط كتقييم. اختار مين؟ اختار البابلشر دوت نجوى ليميتد. ادخل على الليسن بتاعي اللي انا عايزاه من هنا. تمام، هيجيب لي زي ما احنا شايفين كده سكورم ليبيدز. هعمل لانش. الجميل في البابلشر دوت ان هو موفر فيديوز كمان اضافية مدتها من 12 دقيقة لربع ساعة على التوبيك، بيشرح باستفاضة. طبعا ده الفيديو ترانسكريبت تحت منه بالظبط لو حابين نقرا. نيجي على الورك شيت، بيديني هنا 19 سؤال وكلها اختياري. لو انا اخترت حاجة اقدر اعمل submit لماي answer، يقول لي correct او غلط، ويكمبير برضو ويجيب لي الاجابات الصحيحة بتاعتي. تمام. طبعا تشكيلة كبيرة جدا من الاسئلة. يا ريت كلنا ندخل على بنك المعرفة ونحاول نجاوب الاسئلة دي بنفسنا، يكون افضل من ان هي تتعمل في فيديو تتقدم باجابات جاهزة يعني. شكرا، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد عن البروتينز.